واحد النقطة اخرى، ملي كتكوني exposée ولادك في ال social media، les enfants كيشوفوهم، الناس كيعرفوهم à quoi ils ressemblent، عارفينهم في l'école انت ماماهم، d'accord، tout est exposé. ما غيمكنش لك تفرشي فيلم ديال المشاكل ديال la belle-famille، حيت كيبقاو العائلة ديال الاولاد والناس كيعرفوهم وكيعرفوك ماماهم، الناس كيشوفوهم في ال social media. علاش كنقول لكم n'exposez pas les enfants في ال social media؟ c'est l'une des pires erreurs اللي تقدروا ديروا في حياتكم بالنسبة للناس المعروفين في ال social media. راه البنادم اللي متابعين للاسف الاغلبية ليبوش، و كاين بزاف ديال les apaches، بنادم باغي غير يتشفى والمكابيت يتوحشوا ولادك. علاش كتحطوا الدراري وعاد حاطه مشكل ديال la belle-famille؟ non. وعاد انا كنشوف واحد 50% بعد على راسها وترجع مع راجل، حيت داكشي اللي صبرات عليه 10 سنين تقدر تعاود تصبر عليه ثاني 10 سنين اخرى. ونقطة اخرى، ملي كتقول انا غنسمح في ولادي، ربهم هذاك واش والدهم انت بوحدك؟ علاش عندكم هاد الكلمات السامة المدمرة في هذا المجتمع ديالنا؟ انا غنسمح في ولادي، شكون قال لك؟ هما بايتين في دارهم دار باهم، كاين جداهم قابلهم، خليهم يتكلفوا بداكشي الصعيب والديواجي وسيروا جيب ويفيقوا الصباح شوية معاهم جداهم مع 6 الصباح وتوجد وتصيفط لك دم هذاك. سيري انت اختي عيشي شوية الحياة وتصنتي عظامك من le stress اللي كتعيشوا، من الضغوطات اللي دوزتيها 10 سنين، وديري la thérapie وفهمي بان oui، chacun son expérience de vie. هادشي كيكتاب كيوقع. وجبي ولادك mercredi من l'école وديهم فرحي بهم في les centres de loisirs وسبتوا وحدهم.